السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نهضروا على لي برينسيبال انديكاتور تكنيك. كما كنعرفوا على لي انديكاتور تكنيك هما سون دي كالكول ماتيماتيك à partir de d'historique de cours يعني c'est une période donnée. كيمكننا باش من أننا نونتيسيبي واحد ليفوليسيون ديال لا طوندونس واش est-ce qu'elle est la tendance en continuation ou bien s'affaiblit يعني واحد le retournement probable. كذلك هما ce sont des oscillateurs يعني كيميزيريو لينا لا بويسونس ديال هاد لا طوندونس يعني كيوريونا لا فاز فاش كاينين واش في واحد لا فاز ديال سيراشا ولا سيرفون. ان شاء الله غادي نشوفوا هاد الشيء كامل في هاد لي زانديكاتور هنايا لي عندنا فيهم 4 catégories يعني les indicateurs de tendance, non orientés, de volume, de volatilité. Chaque indicateur, chaque type هنايا غادي نشوفوا فيه quelques indicateurs تعرفوا عليهم، تعرفوا على لي سينيو اللي كيعطونا كيفاش كنخدموا بهم اكسيتيرا. عندنا اول انديكاتور هنايا اللي كيخدموا به بزاف ديال لي تريدر لي مويان موبيل. كاينين لي مويان موبيل سامبل وكاينين دي مويان موبيل سامبل مي كومبلكس اللي كنسموهم بونديري اكسبونونسيال. كومبلكس في لا فورميل ديالهم هادو سامبل يعني كيبازيوكو على مثلا لو بلي با لو بلي هو ديفيزي سي 2 وكيعطينا واحد البوان ميديون، وهادو كيتبازاو كذلك على نفس لو كالكول مي لا فورميل كتكون شويه كومبلكس يعني ما كيعطيوش لو ميم بوا في هادوك لي بيريود. مثلا عندنا واحد 3 بيريود، هذا لي موين سامبل كيعطينا لو ميم بوا على لي 3 بيريود. مثلا هذا ما كيعطيش، كل واحد كيعطي واحد لو فاكتور ديالو اللي كنسمى هذاك كا ولا كا دو بونديراسيون. غنشوفو هنايا لكالكول يمكننا نديرو مثلا 3 لي بيريود، 3 لي بيريود نديرو هذا بليس هذا بليس هذا ديفيز سي 3. سينو يمكننا نديرو يعني لو بلي هو بليس لو بلي با ديفيز سي 2 كيعطيو لو موين سامبلومون. هذا في الام ا يعني موين موبيل ديال 3 جور. غالبا لي تريدر كيخدموا ديال 7 جور، كيخدموا ب21 يعني كل واحد هو. نشوفو غادي نهضروا على لي سينيو من بعد. موين موبيل بونديري هما كيما هضرنا عليهم ملي ما كيعطيوش لو ميم بوا بالنسبه لي بيريود فاش كيتكالكولا، يعني كل واحد عنده لو فاكتور ديالو. فوالا لو كوا 200 هنا دايرين 200 هنا كياخدو 416 يعني 200 فوا 2 عنده الكوفيسيون ديالو 2. هذا كوفيسيون فوا 3 هذا كوفيسيون فوا 4 بعد كيديفيزيو. كذلك اكسبونونسيال حتى هو عنده لا فورميل ديالو وواحد لو فاكتور اللي هو اونكادري اونتر 0 اي 1. غادي نشوفو هادشي في لا براتيك كومون انتربريتي لي مويان موبيل. نشوفهم كاملين في لا براتيك. هاد لي مويان موبيل هادو كاين حاجه اخرى. لي مويان موبيل سامبل هما كما كنعرفو داكشي سامبل عندهم في لو كالكول ديالهم وكيهتموا بزاف باللونغ تيرم، يعني كيهتموا بالهيستوريك دي كور. و لي زوطخ مثلا بونديري و اكسبونونسيال كيهتموا ب لي كور ريسون، يعني يمكننا نخدمو بهم في لو كورت تيرم.
دوزو عندنا لو ميم غرافيك هنايا نديرو هاد ماسكي الميم غرافيك ديال جي بي بي جي بي اي يعني لا ليفر ستراليون كونتر لو ين جابوني دائما في لي دوفيز لي باني دوفيز نمشيو ل اش ان نشوفو اش ان هنا كنمشيو لهاد لاباغ هادي ديال الانديكاتور كنكليكيو عليها كنا ناجوتيو لي مويا موبيل اي حاجه بغيناها موفين افريج سامبل كليكي عليه دو كليك سينو نمشي لهاد لو ريغلاج 9 بيريود لو ستايل ديال لو تري اوكي كما قلنا في لو كالكول ديال ان مويان موبيل سامبل كنديرو لو بلي هو لو بلي با كنحطو لو مويان كنحطو لو بوين مثلا هنايا عندنا 9 بيريود يعني 9 بيريود مثلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 هوب يعني كنشوفو مثلا لو بلي هو مع لو بلي با كندير واحد مويان ديال 9 بعد كنباسيو يعني انسي دو سويت. هاد لي مويان موبيل هما كيسموهم دو سويفي طوندونس يعني دي زانديكاتور دو سويفي طوندونس يعني كيخدمو لينا كو في لي طوندونس وغادي نشوفو هادشي في لي سينيون فاش لي بخي كي اكسيليريو يعني فاش كي اكسيليريو يكونوا لوان ديال هاد المويان موبيل كنعرفوا بلي كاين واحد لي سكويز ولا واحد لا فولاتيليتي يعني واحد لاكسيليراسيون وهنا لي مويان موبيل دابا يعطينا تاني لاكسيليراسيون كنعرفوا بيه بالاكسيليراسيون. هذا اميم 9 يمكنني اجوتي واحد الاميم مثلا 21 ولا 50 ولا موفين افريج الاخر ديال مثلا مثلا 30 je sais pas moi oui 30 030 30 0 شي بان لينا مزيان. كاينين الناس اللي كيبازيو على لي كروازمون اونتر لي مويان موبيل مثلا هاد 9 هذا نعتبروه 9 بيريود يعني كورت ونعتبرو هذا لونغ مثلا حيتاش هذا كو 9 بيريود هذا شويه 30 بيريود وداكشي علاش كيكون غالبا هذاك اللي عنده بزاف ديال لي بيريود في لو كالكول ديالو كيكون لوان شويه على لي بري دونك كنعتبرو هذا سينيال مثلا كروازي هذا لو كورت الى كروازي هذا على اوس دونك واحد لو سينيال دونك فوالا ان سينيال اشتر ici مثلا مي هادشي كما قلنا سويفي دو طوندونس إي سا مارشو با في لو كا دين رونج ولا في لا طوندونس نوتر وهادي ضروري نسولينيها دو فوا يعني سا مارش با هادشي في لو مارشي سون طوندونس ان مارشي اون طوندونس لو كروازمون هنايا عطانا ان سينيال وي مي توجور بواحد لو روتار كنعرفو بلي توجور كاين واحد لو روتار مي في لو كا فاش ما عندنا واحد لا طوندونس لي بري هنايا كيترافيرسيو يعني هاد لي مويان موبيل كوم دون دي بور يعني غادي كيترافيرسيو ما سميتو ما كيبعدوش عليهم يعني ديما لي مويان موبيل سون كولي او بري وهذا كورت هذا 9 كي ترافيرسي هاد لو 30 مي ما كيعطيناش كونتينياسيون دونك فو سينيال في ان مارشي سون طوندونس مي ان سينيال دونك سا مارش في لي مارشي
en tendance. D'autres moving average pondéré ou exponentiel, moving average exponentiel حتى هما نفس لو روج كتختلفو في لو كالكول. إلا شتنا نحيدو هذا ديال 30 نجلس هذا راه إلا شتنا بلي سون كوريلاسيون يعني عندهم لا ميم بيريود 9 et même يكون exponentiel سون كوريلاسيون هما يعني نفس يعني يكفي أننا نخدمو بواحد زوميو أوب يعني مكاينش شي فرق غير أن هادو مزيانين في لي كورت تيرم كما قلت exponentiel والآخرين في لونغ تيرم. كاين بزاف ديال الموفين افريج هنايا، مثلا موفين افريج هذا كاين بزاف هنايا، كاين بزاف يعني بونزيغي كاين، ودائما لي سينيو ديالهم في سويفي التوندونس و سا مارشو با في لو مارشي نوتر. شنو خصنا مازال في لي مويان موبيل؟ فوالا لي مويان موبيل باس. شنو عندنا؟ لو سينيال ام اس سي دي حتى هو سويفي التوندونس، هذا واحد الانديكاتور اللي كيكون لتحت، وكتكون حتى هو دي انديكاتور دي مويان موبيل ام اس سي دي كتكون واحد 26 و 9 واحد ليستوغرام. دونك فوالا يمكنني نغير ليه لي ريغلاج ديالو، نخلي لي ريغلاج باغ ديفو باش كيخدمو لا بليبار، باش يمكنني نعرف لا بسيكولوجي ديال لي زانترفونون في نفس اللحظة، كيفاش كيشوفوها لي زوطخ في نفس اللحظة. هنا هاد الام اس سي دي نشوفو شنو قالو عليه هنايا 3 paramètres oui action utilisée signal d'achat passe au-dessus de la ligne, signal histogramme, un signal هما غالبا شوفوا فوالا histogramme. هادو دو مويان موبيل يعني 9 و 26 يعني واحد كورت و واحد لون. دونك لو كروازمون نفس لو برانسيب، لو كروازمون كيعطينا واحد لو سينيال داشا، يعني كورت كي كروازي على اوس سينيال داشا، هذا كي كروازي على بيس في هاد لا زون هادي يعني سينيال دو فونت. مي cela ça marche que في لي مارشي اون توندونس. هاد الام اس سي دي عنده واحد الاهميه كذلك، هو انه كيحدد لينا مثلا لي ديفيرجونس. لي ديفيرجونس يعني فاش لو بري مثلا غادي على اوس، مي في هاد الانديكاتور هذا ام اس سي دي كيعطينا سينيال بيسيي، ان سينيال بيسيي مالغري كو لي بري غاديين على اوس. دونك غالبا كتكون واحد لو ديبي ديال لو روتورنمون، واحد السينيال ديال لو روتورنمون. غنشوفو واحد ليكزومبل هنايا، غنشوفو ها هو نشوفو لا ديفيرجونس
هذه سميتها ديفيرجونس اوسيير، وكاينه ديفيرجونس بيسيير يعني لو كا كونترير من هاد لا زون هادي لهاد لا زون. يعني ام اس دي هنايا فيه 0.6.2 يعني 62، هنايا راه شو 0.36 يعني هنايا بحال كاين لا مونتي هنايا. مي في لي بري عندنا واحد لابيس، هو لي بري غاديين كيبيسيو، مي هذا غادي كيطلع اب بعد طلعوا لي بري، يعني هذه هي لا ديفيرجونس. بعد غادي لي بري كيطلعوا هما وصلوا لواحد النيفو، يعني مشاو من هذا الكانال اللي كنا رسمنا من الباد كانال لا الاود كانال. دونك فوالا لا ديفيرجونس، هنا لا ديفيرجونس اوسيير. دونك كنتبعو لي ديفيرجونس غالبا ما كيعطيونا واحد لو سينيال فيابل، مالغري لي بري كيبيسيو. هنايا لا ديفيرجونس كاينه الحاله فاش كيمشيو لي بري في لو ميم سونس كو لو ام اس دي كنسموها لا كونفيرجونس. سي تو بور لي ام اس دي. كاين واحد لا زون هنايا دارت الزيرو مثلا، هنا سينيال يعني لا ديباس زيرو يعني زون داشا. هنا لا زون دو فونت مثلا حيتاش بروبابل انه يعاود يرجع. نشوفو سي تو. شوفو دوطخ انديكاتور حيتاش كاين بزاف ديال لي زانديكاتور ديال سويفي الطوندونس. كاين هاد بارابوليك صار، هاد صار هذا قالوا بلي كيعطينا هنا كيعطينا مثلا واحد سويفي ديال لا طوندونس، هو كذلك كيخدم لي سيبور ريزيستانس، وكيخدم كذلك باش تسميتو تحط دي ستوب، يعني دي ستوب دو بروتيكسيون. نشوفو صار بارابوليك صار. كاين بزاف ديال لي سانديكاتور. هو هنا مثلا كيمكننا نحطو ان ستوب هنايا، الا كنت غادي ندير واحد لاشا هنايا نحطو واحد لو ستوب، يعني كيعطينا انديكاسيون دي ستوب، كيعطينا دي انديكاسيون مثلا على لي سيبور لي ريزيستونس. مثلا هادي لا زون مثلا دو سيبور، هادي لا زون دو ريزيستونس. فوالا. مي فسميتو لو كا دونغونج ما كيلعبش داك الدور ديالو كما ينبغي. ولكن في لا طوندونس وي سا مارش، يعني داكشي كلشي سا ديبون لو كالكول ستاتيستيك ماتيماتيك. نشوفو دوطخ انديكاتور. لو كالكول مكايناش. ندخلو لي زانديكاتور نو اورينتي بحال لي ريس اي، وكاينين لي ستوكاستيك حتى هما. وي لانديكاتور ستوكاستيك نفس البرانسيب يعني. دو ار ويليامز بيل ويليامز. هاد لي ستوكاستيك حتى هما ديال بيل ويليامز. ار اس اي نفس البرانسيب ديال لي ام اس دي. ار اس اي نشوفو لا فورميل ديال ار اس اي اللي هي سامبل، la formule simple, il y a 100 moins 100. On a les sciences, les périodes haussières, les périodes baissières, la période tonique. Maintenant, غالبا كنخدمو 15 ou كنخدمو مثلا 21. La période 15 هنايا عندي 15 périodes 1 2 3 4 5 jusqu'au 15. Donc les sciences haussières كاين عندنا 4 يعني les positifs 8.
جمعهم les séances baissières 3 moins 3 moins 4 etc. يعني 27 25 نحطو في la formule et voilà كيعطينا le résultat يعني le positionnement ديال ال RSE في هذيك la période ديال 15 نشوفو RSE proche نشوف trading formation chandelier japonais chandelier واحد لو كود ديال لي chandelier japonais هضرت فيه على RSE وفهاد لو كود هذا كونسيديري لي RSE كوم واحد لانديكاتور ديال السيغاشا والسيرفون هضرت حتى على لي فوليم نمشي RSE هنايا هضرت سيستيم داناليز بريسك كومبلي حيتاش كنخدم به هو بوحدو يعني كنستغني على لي زوطر دونك هو كيخدم في لي طوندونس مثلا كيعطينا دي زون داشا دي زون دو فونت كيمكننا نخدمو به في لوكا فاش ما عندنا واحد لا طوندونس يعني في لا بورن اوت ولا بورن باس ديال لورانج كيعطينا لي ديفيرجونس حتى هو كوم MACD فوالا مثلا هو يعني مثلا كيعطينا واحد لا زون نوتراليتي هنايا في 50 يعني 45 جيسكو 55 واحد لا زون دو سيغاشا دوبوي 80 كما كنسونسيديرينا 80 حتى ل 100 و لا زون دو سيرفونت من 20 حتى ل 0 دونك هاد لا زون ديال السيرفونت هاد لا زون دو سيغاشا هاد لا زون كنسميها انا دي لا زون دي فوندور فاش كيكونوا لي فوندور بزاف ولا زون فاش كيكونوا لي زاشتور هو كيبيرمي لنا لي اوتونوم هادشي غادي نشوفوه كاملين نفس الشيء بالنسبه لRSE كوم لو كا ديال MACD كيعطينا لا ديفيرجونس هنا كاد ديفيرجونس بيسير لي كوردو بخي غاديين طالعين الفوق مي RSE كيعطينا واحد لا ديفيرجونس يعني هذا لو بيك هذا صغر منه هذا صغر منه هذا يعني وكيعطينا واحد لوطونوم هنا اي بيم فوالا لو بخي هبط نمشو نحيدو MACD نديرو هاد RSE relative strong index هو كنديرو لا ريغلاج مثلا كندير 80 هاد 80 وهاد 20 هادي راه ماشي هي واحد لا زون دو سيغاشو سيرفونت يعني اون فوا يوصل 80 ندير مثلا فونت اون فوا يوصل 20 ندير مثلا اشا راه كو دي زانديكاسيون هادشي سا مارش في لو مارشي كيقولوا لي زانديكاتور نو اورينتي يعني في لو مارشي نو اورينتي اما في واحد لو مارشي اللي اون طوندونس راه هذيك واخا يوصل 80 يوصل 90 يوصل 100 توجور لو مارشي اون طوندونس وغادي دونك سولا مارش في لو مارشي نو اورينتي انا كندير مثلا واغ كوم سا جوانت هذا كندير واحد لا زون ديال 50 نوتراليتي مي مكايناش هنايا سي با غراف فوالا هاد لو بوين هذا سولون ديك لا فورميل يعني
باش يكون في 51 ولا 54 311 كيبازي على لي 14 بوجي، يعني 14 بوجي كيدخلو في لو كالكول. يعني مثلا واحد فيه 132.35 وواحد 132.41. فوالا وكيشوفو لا ديفيرونس انتخ هادو. قلنا واحد لا زون دو ستيغاشا لا زون دو سيرفون لا زون دو نوتراليتي. دونك هنايا كيعطينا واحد بروبابل غوتورنمون كما كنقولو. هنا بروبابل غوتورنمون يعني كتكون عندي واحد لا فيغور وهاد لي زانديكاتور كاملين ما هما الا واحد ايد الا ديسيزيون، كيعطونا دي زانديكاسيون ايد الا ديسيزيون ولا واحد لو فيلتر. يمكن يكون عندي واحد لو سينيال كنفلتري بان انديكاتور ولا يكون عندي دو زوتر انديكاتور، يعني كيكون عندي دو انديكاتور كيعطوني مثلا لو سينيال يكون عندي واحد لو تروازيام كيكون واحد لو فيلتر دو سيستيم. وهذا الشيء كامل علاش هضرنا دابا راه مجموع في لو سيستيم اللي كنخدم بيه انا ديال ايشيموكو كينكوريو. نفس سميتو بالنسبة للستوكاستيك. نفس البرانسيب جو بونس، غير كان بريفيليجي انا الريس هو هذا دو مويا موبيل، واحد غابيد واحد لون شوية. المهم لانترسيكسيون انتر لي دو كيعطينا ان سينيال مي ماشي هاد لي سينيو فيابل، ماشي فيابل 100%. وهادشي كامل كيخدم في لو مارشي نو اورينتي، داكشي علاش كنسموهم لي زانديكاتور نو اورينتي. لا زون دو سيراشا لا زون دو سيرفونت فوالا كيدرب لي اونتر هاد لي بورن. كيفاش يمكننا نخدمو بهاد لي زانديكاتور؟ مثلا عندي اونتري دي رونج، مثلا نحيد هاد لو صار هذا الفوليم كي الفوليم، شوف هاد الفوليم هذا نحيد هاد الفوليم نديرو اونتري دي رونج يعني في لو مارشي نو اورينتي. مثلا هذا هو لو مارشي ديالي لو رينج، يعني ici لو مارشي ماشي اورينتي، يعني هنا كنخدمو بهادو مزيانين. كنجي لا بورن يعني سيغ واحد لا ريزيستونس، هاد لا ريزيستونس الا جينا لهاد لا ريزيستونس في هاد لا زون هادي بالضبط، ها هي شغل بالسوري هنا وهنا، وهاد لي بورن هادو وهاد لا بورن هادي حتى هي وهاد لا بورن حتى هي. الا شفنا هاد لا بورن ايكيفالون شو لي هاد الستوكاستيك ولا الريس كاينين في لا بورن ديالهم، يعني هنايا واحد لو سينيال، يعني ديجا عندي واحد لا بورن هنايا على ريزيستونس وعندي سينيال هنايا، دونك سا مارش. وكيكون عندي دوطخ انديكاسيون، يعني خاصني نعرف لي شوندو لي جابوني لي تيب ديالهم. هنا كان ديال لا كونستركسيون ديال لا ديسيزيون ديالي، يعني تو ديبون دو لا بروبابيليتي. لي بروبابيليتي هما اللي كيكونتيو في هاد لو دومين. هنايا هو كان لتحت وهنايا سيبور، دونك كاين واحد سميتو هنا تكاسا هاد الموفمون. فوالا يعني كنشوفو لي زون دو سيبور دو ريزيستونس، كنشوفو هادو فين كاينين، يعني لو بوزيسيونمون ديالهم في لو كا او لي بري رونكونتر واحد لو سيبور ولا واحد لا ريزيستونس، دونك كنشوفو لا رياكسيون ديالهم. نشوفو دوطخ كاينين بزاف ديال لي زانديكاتور نو اورينتي.
كما قلنا خاص لو مارشي يكون سون توندونس، يعني ماشي في لو مارشي توندونس. وهنا بيس ابخي سيغاشا، يعني هاد لابيس هادي ماشي ملي كاين السيغاشا هنايا، مي ديجا هنايا، يعني لي بخي فاش كان السيغاشا عاد تكالكولاو وتعطينا واحد لا كورب كوم سا، يعني في هاد لازون. المهم هادو بحال كيفاليديو، و توجور هاد لي زانديكاتور راه عندهم واحد لو غوطار، وهذا هو بروبليم ديال لي زانديكاتور، كيكون واحد لو غوطار. هضرنا على لي ستوكاستيك لي فورميل ديالهم، هضرنا هنا على واحد لو سكويز، يعني واحد لا فولاتيليتي، يعني سوا واحد لو نيوز ولا كانت شي ليكيداسيون ولا واحد لا ترانزاكسيون اللي كبيرة. ensuite هادو لي زانديكاتور دو بيل ويليامز، اير ويليامز، كاين بزاف ديال لي زانديكاتور. نمرو لي زانديكاتور دو فوليم، كاين اون بالونس نشوفو. اولا انديكاتور ديال الفوليم اللي غادي نهضروا عليه، هاد لي زانديكاتور اولا ديال لي فوليم هما كيعطيونا واحد الفكره على لي ترانزاكسيون. يعني لي زوغ داشا دو فونت، مي كيلكو سوا لو فوليم هنايا غادي نعرفو بلي ماشي لو فوليم غيال، يعني كاينين لي فوليم غيال وكاينين حيتاش دابا مثلا في هاد لا بلاتفورم ولا عند شي بروكر مثلا ولا واحد لو كورتي كيورينا، يعني كيعطينا دي فوليم دو ترانزاكسيون، مي اللي كيكونوا في يعني في هذاك البروكر، يعني اللي كيدوزو باغ هذاك لو بروكر، يعني بهذاك الوسيط. ما كيعطيناش مثلا اللي كاينين في المارشي اون جينيرال، مثلا في لو مارشي مونديال، يعني كاين مثلا واحد البروكر مثلا كيعطينا كو لي ترانزاكسيون اللي كيدوزو من الطرف ديالو هو، ما كيعطيناش لي ترانزاكسيون مثلا توتال، يعني اللي كيدوزو في لابورس، كيعطينا كو داك البورسونتاج اللي كيدوز منه هو. سينو راه كاينين بزاف ديال لي بروكر، كل واحد كيدوز من عنده واحد لو فوليم واحد لو فوليم و لونسومبل كيتجمع في سميتو في لابورس ولا نشوفو وان بالانس فوليم، نحيدو هاد ال RSA نشوفو لا فورميل ديالو بسيطة، يعني لي ترانزاكسيون كتزيد ليهم دوطخ، فوالا كيعطيك لو فوليم، يعني لو فوليم ديال لو جور ابخي دابخي. accumulation distribution. المهم هاد لي فوليم هما كيعطيو واحد الفكرة، الا كان الفوليم يعني كنعرف بلي لا طوندونس غادية، يعني بلي كاينه واحد ليكيداسيون، يعني كاينه واحد لا طوندونس. فاش ما كيكونوا لي فوليم ما كيكونوا لي ترانزاكسيون، يعني كتستابيليزا، يعني كيكون لو مارشي نو اورينتي. دابا فاش كيتكاسا هاد لو مارشي نو اورينتي بدي فوليم، يعني فلاغرونت ولا دي فوليم امبورطون، يعني كيكون عندنا الديبي ديال لا طوندونس، يعني لا كاسور ديال لو مارشي نو اورينتي كما شفنا في لا تيوري دو، يعني لا فاز الاول اللي هو accumulation puis participation des pros فاش كيكونوا ليكيداسيون، فاش كيكونوا لي فوليم بزاف، ابخي كيتستابيليزا تاني فاز ديستريبيسيون.
نشوفو في هذا راه عطينا هنا هاد لا زون يعني غادي لي فوليم دو ترانزاكسيون هما راه غادي كيكبرو من هاد لا زون هاد لا زون هاد لا زون هاد لا زون يعني كيبان ليا بلي كيسويفيو لو بري بالانس ادوان بالانس هذا كيسويفي لي بري حتى هو كاين اكيميلاسيون ديستريبيسيون هذا حتى هو يعني كي ايدونتيفي ليا لي زون داكيميلاسيون لي زون دو ديستريبيسيون غالبا هاد لي زون هادو راه كيكونوا ستابل يعني ستابيليتي ديال لي فوليم حتى هما في هاد لا بيريود هادي مثلا كنعرفو شحال ديال لي فوليم ديال لي ترانزاكسيون مثلا كان هنا بوجا واحد شويه في لا طوندونس مي كيكون ستابل كيبوجي بشويه في لا زون ولا في لو مارشي اورينتي. عندي دوطخ هنايا نشوفو فوليم مثلا عندي النيت فوليم برايس عندي بزاف ديال لي فوليم هنايا. انا كنخدم بهذا اللي هو اونستغرام لا ماشي هذا برايس ترند هذا يعني سينيفيكاتيف يعني واحد لا سينيفيكاسيون بعدا بلي فوليم هذا اونستغرام فوليم حيدو هاد ديستريبيسيون وهذا دوزو لهداك فوليم اوب هنايا مثلا في لورونج الا كان عندنا مثلا هنايا في لا طوندونس مثلا كيكون عندنا لي فوليم الا كان عندنا لي فوليم دو ترانزاكسيون بزاف يعني كتكون واحد لا كونتينياسيون ديال لا طوندونس. مثلا كنا في واحد لو مارشي نو اورينتي الا بغى يكاسي ويمشي لو مارشي اون طوندونس خاص يكون عندنا دي فوليم مثلا في ان مارشي مثلا في لا زون دورانج مثلا باش يكاسي مثلا على اوس خاص يكونوا دي فوليم مي ماشي بالضروره يكونوا دي فوليم الا بغا يكاسي لابيس حيتاش كنعرفوا واحد لو تيتر ولا واحد لاكسيون يعني بلو بوا ديالها يعني الا طاح لو بوا ديالها في لو مارشي يعني لا فالور ديالها يعني كيمكن تطيح بلو بوا ديالها يعني بلو بوا ديالها ولا بالفالور ديالها. سينو واحد لو تيتر باش يطلع خاص يكون عنده دي بيرفورمانس يعني يكونوا مثلا الناس كيشريو مثلا هذوك لي زاكسيون يعني ضروري يكون واحد لو فوليوم. وهنا كاين واحد المثل اللي كنقولوا فيه باللي مثلا واحد الطائر مثلا الا ما كانوش عنده الاجنحه راه غادي يطيح يعني il finit par chuter. وهنا لو كا ديال واحد لا طوندونس يعني باش تكون واحد لا طوندونس ضروري يكونوا لي فوليم سينو راه ça finit par chuter. Je vois que la vidéo aura des étoiles, un show d'autres indicateurs. خاصنا les indicateurs de volatility نهضروا عليهم. شوفوا حيدو هاد الفوليم هذا les indicateurs de volatility كاينين
قلنا كاين موفين افريج حتى هو راه يمكن يعطينا واحد لانديكاسيون على لا فولاتيليتي. نديرو في بيريود. اوكي نجو لهنا غنشوفو هاد ليكزامبل نيت. ها هو هنا لي بوجي ولا لي بري فاش كيفوتو، يعني فاش يكونوا لوان سيلواني دو لا مويان موبيل، يعني كتانديك لينا واحد لا فولاتيليتي، يعني واحد لا فولاتيليتي كاينه. سينون فاش كيكونوا مثلا لي بري ولا هاد لا مويان موبيل كولي او بري، دونك كتكون واحد لا فولاتيليتي فيبل. هنا فاش كتيلوانيو لي بري كتكون لا فولاتيليتي، فاش كيكونوا كولي كتكون لا فولاتيليتي فيبل. سي تو سامبلومون باش نميزورو لا فولاتيليتي ولا لاكسيليراسيون. شوفوا دوطخ كاينين دوطخ نشوفوا لي بون بولينجر باند ولا بولينجر باند، هادو حتى هما راه سوسون دي مويان موبيل مع واحد لا ام 7 هنايا واحد الموبيل موبيل. نشوفوا هاد لي بوند هادو كاينه وحده انفيريور وحده سيبيريور. فاش كيكون التباعد ما بين هاد لي بوند كتكون لا فولاتيليتي. الا شفنا هنايا لتحت ديالها والفوق ديال هاد لا بوند يعني متباعد، يعني كاين واحد لا فولاتيليتي. دوكا فاش كيكونوا قراب هاد لا بورن هادو لا بورن يعني كتكون واحد لا فولاتيليتي فيبل. اي فوالا هنا كذلك ها هي لا بوند انفيريور لا بوند سيبيريور كاينه واحد لا فولاتيليتي. حتى هو كيعطينا هنا كاينه واحد لا فولاتيليتي، مي هنا نو. ici كاين واحد لا فولاتيليتي على بيس لو بري شوتا. ici لا هنايا مكايناش لا فولاتيليتي. اي فوالا نشوفو واحد الاخر اللي معروف اللي كيخدمو بيه بزاف افريج ترورينج ATR حتى هو كيعطينا لانديكاسيون على لا فولاتيليتي. هو راه كيعطينا لا فولاتيليتي. نشوفو ليكزومبل ديالنا. هو راه غادي خدام كتطلع هنايا افيبلات لا فولاتيليتي غادي كيتافيبلا تاني. المهم غادي هنا في لو رانج في الداخل ديال لا طوندونس نو اورينتي، مثلا في هاد لينيتي دو طون H1. هاد H1 يعني كل بوجي هنايا H1 يعني باش لا كونستركسيون ديال واحد البوجي كتضمن لينا 60 مينوت. الا درنا تاني 15 مينوت يعني شاك شوندوليي خاصنا 15 مينوت باش لا كونستركسيون دان شوندولي، يعني لوفيرتور ديالو ولا فيرميتور ديالو اكسيتيرا 5 مينوت. وعندنا مثلا H4 هنا راه عطينا واحد لا فولاتيليتي. هو غادي طالع فاش هبطت لا فولاتيليتي. اي فوالا جو بونس كو سي تيرميني. كخلاصة باش كخلاصة أنا يمكنني ندير كو إيشيموكو كلود أوب السيستيم باش كنخدم. نشوفو في لو H1 كما خدمنا به. أول حاجة اون طوندونس باش نعرفو لا طوندونس كيكون عندنا هذا سميتو لو نياج. لو نياج اورينتي على اوس، يعني كاينه لا طوندونس اوسيير. هنايا كنعرف بلي كاينه لا طوندونس في ان مارشي اللي هو
نو اورينتي كنعرف بلي لي بخي كيترافيرسيو هاد لونياج، هي كيترافيرسيو هنايا وكيمشيو كيرجعو هاد لي لين كاملين داخلين في وسط لي بخي. اول حاجه يعني هذا مارشي اورينتي، مارشي اورينتي. لي بخي فاش كيخليو هاد لا طونكون وهاد لا كيتجيو، هادو دو لين كنسمو واحد لا طونكون وواحد لا كيتجيو، فاش كيخليوهم كنعرفو بلي انديكاسيون ديال لا فولاتيليتي، يعني هو انديكاتور ديال لا طوندونس، انديكاتور ديال لا فولاتيليتي، انديكاتور نو اورينتي كيورينا في لوكا اللي عندنا لا طوندونس. كاين بزاف، كاين مثلا يمكننا نتخصصو به لي سيبو ريزيستونس مثلا في هاد لي بلا. مثلا هنايا عندنا ان بلا هذا راه واحد لو سيبور، هذا ان بلا راه واحد لو سيبور هو في هاد لا زون، هذا ان بلا حتى هو ان سيبور اكسيتيرا. كاين بزاف، المهم نشوفو حتى هو في لا فيديو ديالو بوحدو نهضرو عليه. اي فوالا، ميرسي.